أهلا بكم أعزائي التلاميذ في حصة أخرى من دروس الثالثة إعدادي اللي كتكلم على لي زاليمون لي كارونس نوتريسيونيل لي كيليفر أليمونتير. إن شاء الله غادي نستمر في الدرس غنتكلموا على لي جروب لا كلاسيفيكاسيون دي زاليمون selon leur rôle et selon leur composition. إذا كيف كتشوف هذا الوثيقة راه كاين في الكتاب المدرسي. Les aliments, tous les aliments composés sont regroupés en 6 groupes. le groupe الأولى المجموعة الأولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة السادسة. Pour le premier groupe, on a regroupé les aliments qui sont riches en protides. اللي هما غنية بالبروتيدات. La viande, les poissons, les œufs. وهنايا le groupe الثانية ce sont les aliments laitiers qui sont riches en calcium. Le groupe الثالثة ce sont des aliments composés qui sont riches en lipides, en matière grasse. Le groupe الرابعة ce sont des aliments composés qui sont riches en glucides. Les aliments du groupe 5 groupe 5 ce sont les aliments qui sont riches en vitamines, en fibres et sels minéraux et eau. ثم الجروب 6 l'eau, jus de fruits, etc. Ce sont des aliments qui sont riches en eau et en sels minéraux et vitamines. إذا هادو هما لي جروب. إذا غادي نصنفوهم عندنا هنايا الجوج هادو لي دو جروب ce sont des aliments pâtisseurs غنية باش يعني غنجمعو جوج ديال لي كونكلوزيون أو جوج ديال الخلاصات. Ce sont des aliments riches en protides et en calcium. Donc هادو كيبنيو الجسم aliments bâtisseurs. لأن les protides constituent 16% de notre poids. يعني من الوزن ديالنا كتمثل 16%. بالنسبة للكالسيوم représente 23% de la matière de poids des os. يعني من الوزن ديال العظام تركيبة العظام. هنايا الجروب 3 مع 4 ce sont des aliments énergétiques. Pourquoi? Parce que ce sont des aliments riches en matière grasse, en lipides et en glucides. هادو كنستعملوهم في إنتاج الطاقة. 1 غرام ديال الدهنيات كيحرر لنا كيعطينا 17 كيلو جول من الطاقة. و1 غرام من السكريات كيحرر أو يعطي ليفيغ حتى هو 17 الدهنيات 38 كيلو جول من الطاقة والسكريات 17 كيلو جول من الطاقة في غرام واحد. إلى استهلكه الجسم ينتج طاقة تساوي 17 كيلو جول. وبالنسبة للدهنيات 38 كيلو جول في 1 غرام. بالنسبة للمجموعة الخامسة مع 6 ce sont des aliments fonctionnels أغذية وظيفية بروتيكتور اللي هي واقية. علاش؟ لأن فيها لي فيتامين وفيها لي سي مينيرو إي الفيبر. هادو أغذية واقية. مثلا فيتامين دي يعني كيحارب لو غاشيتيزم. فيتامين سي كيحارب السكوربيت إتسيتيرا. إذن هادو أغذية واقية. دونك عندنا شحال مجموعة أليمون باتيسور أليمون إنرجيتيك وأليمون فونكسيونيل. وبالنسبة للتركيبة ديالهم أليمون ريش أون بروتيد أليمون ريش أون كالسيوم أليمون ريش أون ليبيد أليمون ريش أون غلوسيد أليمون ريش أون فيتامين. إذن هناك تقسيمات كثيرة ديال الأغذية المركبة. هذا هو البيلون. بدينا بالكلاسيفيكاسيون سولون لا كومبوزيسيون شيميك. عندنا 3 عريضات 3 ديال لي بيلون. لي زاليمون ريش أون بروتيين لي زاليمون ريش أون غلوسيد لي زاليمون ريش أون ليبيد. هما شفناهم دابا في الوثيقة. اللي نعطيو مثال في لي ريش أون بروتيد لا فيوند ريش أون غلوسيد لو بان ريش أون ليبيد لو بور. بحال هاد الشكل هكذا نضبطو هاد المعلومات لي كونيسونس بهاد الطريقة هادي. نمشيو دابا لي سولون لو رول. اون ا 3 رول. باتيسور البانية شفناها قبيلات اللي هما غنية باش بلي بروتيين والكالسيوم. لي زاليمون انرجيتيك هما اللي غنية باش ريش اون غلوسيد اون ليبيد. اليمون بروتيكتور ولا فونكسيونيل غنية باش بلي فيتامين سي مينيرو اي لي فيبر كي بروتيج لو كور دو لوم دي مالادي يعني من كونتر دي مالادي. هذا بالنسبة للدور. غنمرو دابا لاش les carences nutritionnelles أو alimentaires. الفاقات
دابا الا مشينا ما تستهلكناش هادوك الاغذيه اللي شفنا دابا لي بروتيين ولا لي جلوسيد ايتترا، ها غادي نتصابوا بعد الفقرات الغذائيه. اذا شكون هي الفقره؟ سي ان ديفيسي اون ابور دان نوتريمون، يعني هو واحد الخصائص او نقص من واحد الماده ديال القيت، او درنا ليمون سامبل يعني اللي هو غذاء بسيط كي دون ليو ا اون مالادي. اذا الا كان خاصص عندنا كنتصابوا بعض الامراض اللي كنشوف في الصوره. اذا هادو سو سون دي مالادي دو مال نوتريسيون، امراض سوء التغذيه. نمشيو للجدول اللي كيلخص لنا هاد الفقرات الغذائيه في الجدول. لو نون دو لا مالادي دو لا كارونس، لا كوز السبب ديالها، لي كاركتيرستيك ولا لي سامبتوم، لي بريفونسيون هما الاحتياطات. نبداو بالكواشيركور. الكواشيركور اللي هو سي اون كارونس. نشوفوا الحاله ديالو في الصوره. هو هذا الشخص اللي عنده انتفاخ في البطن، سي لو كا دو كواشيركور. لا كوز ديال هاد الحاله هادي مونك دو بروتيين دوريجين انيمال، اذا خاصص في البروتينات الحيوانيه. باش كيتعرف هاد الحاله هادي؟ اوديم، انتفاخ البطن وانتفاخ الجسم. علاش؟ لانه كيحتفظ باش بالماء. اوديم. فيزاج بوفي، الوجه منتفخ. الطريقه باش الاحتياط من هاد لا كارونس، كونسوماسيون دي زاليمون ريش اون بروتيين بحال لو لي، لا فيوند الى اخره. اذا خصنا ننوعوا ما بين النباتي والحيواني، ما نقتصروش غير على النباتي. كواتر. كواتر هي عندنا هنا الحاله ديال هذا الرجل اللي عنده انتفاخ في العنق. هذه واحد الغده لا غلاند تيغويد اللي هي غونفلي، ليبرتروفي دو لا غلاند تيغويد. اذا عندنا هنايا السبب ديال هاد لا كارونس ديفيسي اون يود، اي نقص في ماده اليود اللي هي ملح معدني. الخصائص ديال هاد لا مالادي او لا كارونس، augmentation visible du volume de la glande thyroïde اللي كتسمى ليبرتروفي دو لا غلاند تيغويد. اذا كما كنشوف في الصوره انتفاخ ملاحظ في الغده الدرقيه. نمشيو دابا لي بريفونسيون، احتياطات. اش مطلوب نتناولو يوميا؟ لا نوريتور دوا كومبورتي ليود، يعني بحال لي بواسون، لي فروي دو مير، السيل دو لا مير، يعني السيل دو طابل كي بروفيان دو لا مير، يعني هادو كلهم اغذيه كتحتوي على اليود. نمشيو لو مغازم نوتريسيونيل. هو الطفل الضعيف، كتشوف الطفل هذا سي لو مغازم نوتريسيونيل. ديفيسي انرجيتيك اي بروتيينيك، اذا خاصو الاغذيه الطاقيه والبروتينيه، خاصو السكريات والدهنيات والبروتيدات، وخاصه الطاقيه اللي سببت له هذا الهزال. نشوفوا لي كاركتيرستيك سو بوا اي فونت مسكولير، يعني كنشوفوا في الحاله ديالو انه اقل من الوزن اللي خصو يكون عليه، وفونت مسكولير لاحظوا العضلات ديالو هزيله جدا. اشنو خاص هاد الطفل هذا باش او خاصنا باش نتناولو باش ما نسخطوش في هاد المغازم؟ اليمونطاسيون دوا كومبورتي دي غلوسيد بروتيين لو لي زوف بان ريز مايس ايتترا، يعني جميع الاغذيه خصها تكون متنوعه عنده اي ايكيليبري. نمشيو للحاله الثالثه الرابعه، لو غاشيتيزم. هو هاد الاطفال بثلاثه الاسيويين، شوفوا الارجل ديالهم، كنركزوا على الارجل وخاصه العظام ديال الارجل، يسون ديفورمي. هذا لو غاشيتيزم. كاين جوج حالات، مع شكل اكس او او ولا قوسين متقابلين. انسوفيزونس اون كالسيوم او اون فيتامين دي. اذا لا كوز ديال هذا الغاشيتيزم اما نقص في الكالسيوم او نقص في فيتامين دي. الاعراض اللي شفنا دابا في الصوره، دي فورماسيون دي زون او دي زوس، دي زوس فراجيل، يعني هشه نون سوليد، يعني ما غير صلبه. شنو خصنا نتناولو؟ خصنا الاحتياطات، بروندر دي زاليمون ريش اون كالسيوم اي فيتامين دي بحال لا فيوند لو لي لي بواسون. اكسبوزيسيون او سولي، هاد اشعه الشمس عندها واحد لي غايون الترا فيولي كتحول الدهنيات اللي تحت الجلد الى فيتامين دي، وبالتالي كيتزود الجسم بالفيتامين دي. هذا بالنسبه لي كارونس اليمونتير. اذا هاد الفقره هذه غنشوف حصه اخرى ان شاء الله. دائما معكم في الدروس ديال الثالثه اعدادي. نتمنى التوفيق للجميع، والى حصه اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم.